بالحقيقة يصعب أن أتكلم عن تفاصيل كثيرة لأن الوقت محدود، ونحن واجهنا أحداث كثيرة في تلك الفترة، ولهذا سأقتصر على ذكر بعض النقاط المهمة، يعني فقط بعض النقاط المفصلية. بداية إعلان الدعوة كانت في عام 2002، بعدها بدأت ملاحقة نظام صدام لي، فاضطررت للابتعاد عن أعينهم لأشهر قليلة. في تلك الفترة لم يزرني أحد من المؤمنين غير الشيخ ناظم حفظه الله، وأذكر أنه عانى كثيرا حتى وصل لي في حينه. بعد سقوط النظام البعثي عام 2003 بفترة، بدأت الدعوة المهدوية تنشط من جديد في النجف والبصرة والعمارة والناصرية وبغداد وكربلاء وغيرها من محافظات العراق. ثم جاءني الشيخ ناظم العقيدي ومعه حسين الجبوري أبو سجاد، يعرفه الأنصار بهذا الاسم أبو سجاد، جزاهم الله خيرا. فذهبت معهم للنجف الأشرف في حينها، وبفضل الله كان هناك أحد الأنصار هو الشيخ حبيب المختار حفظه الله، والد الشيخ حازم المختار، لديه بيت في حي النصر في النجف، كان لديه براني أو ديوان معزول عن بيته، فأوقفه في حينها لعمل الدعوة. وهكذا اتخذت هذا المكان كبراني أو ديوان أو مكتب، سموه ما شئتم، ألتقي به كل الناس، الأنصار وغيرهم وطلبة الحوزة وغيرهم. وقد سكنت في هذه الفترة في بيت ملاصق لمسجد السهلة، وكنت أتواجد في البراني أو المكتب حتى وقت متأخر، ألتقي الناس والمؤمنين، كما كنت أزور الحسينيات وأصلي فيها وأقيم صلاة الجمعة وألتقي المؤمنين والسائلين في الحسينيات. بعد ذلك بدأت الأمور تتضيق علي نوعا ما بسبب فتاوى إجرامية وغير مسؤولة من بعض الجهات المدعية للدين والأسف، وكذلك تحركات بعض المتنفذين في العراق في حينها. فاضطررت في عام 2006 لتكليف بعض الأنصار ومنهم الشيخ عيدان أبو حسين للبحث عن مكان آمن لأسكن فيه، فوجدوا أرضا زراعية في أطراف النجف واشتريتها في حينها وبنيت فيها بيتا لأسكن فيه وعائلتي، وفعلا انتقلت للسكن فيه في نهاية عام 2006 معتزلا عموم الأنصار وكذلك الناس، حيث لم يكن بإمكاني بعدها التواجد في مكتب أو براني باستمرار لألتقي فيه الأنصار وعامة الناس، ولم أكن أتمكن من إقامة صلاة الجمعة في الحسينيات كالسابق. وهكذا بدأت في نهاية عام 2006 مرحلة جديدة في الدعوة، وهي عدم التقاء عموم المؤمنين وجها لوجه والكلام معهم مباشرة كالسابق، وإنما اقتصرت على نقل أخبار وتوجيهات عن طريق ثقات من المؤمنين حفظهم الله، والذين كانوا يعرفون مكان بيتي ويتصلون بي ويزوروني في حينها، ومنهم السيد علاء الميالي وحسين الجبوري وأبو سجاد الذي ذكرته سابقا، وأخي محمد حفظه الله، والشيخ حيدر الزيادي، كذلك الشيخ محمد الحريشاوي وغيرهم من الثقات المؤمنين في حينها، إضافة إلى تواصلي مع مقر الحوزة المهدوية والمكتب الذي كان في النجف في ذلك الوقت وتوجيهي لهم باستمرار. استمر وجودي في هذا البيت حتى اضطررت لمغادرته في بداية عام 2007، حيث تم الهجوم على البيت من قبل قوات عسكرية كبيرة، وبعد ساعات فقط من مغادرتي للبيت، مغادرتي أنا وعائلتي، أنا وزوجتي وأطفالي، وطبعا دون وجود مسوق قانوني أو منطقي لهذا الهجوم، وإنما فقط تصرف عصابات متنفذة في حينها لا أكثر. وللأسف قاموا باعتقال أحد جيراني وعذبوه بصورة بشعة، في حين أن جيراني حتى لا يعلمون من أكون، يعني كنت بينهم ولكن لا يعلمون من أكون. وهكذا استمر وضعي غير آمن ولا يناسب التواصل مع عامة المؤمنين والناس، وخصوصا بعد أحداث عام 2008 المشهورة. واستمر بالاقتصار على التواصل عن طريق بعض الثقات وعن طريق مواقع الدعوة في الإنترنت ومقر الحوزة والمكتب الذي كان يفتح كلما سنحت الفرصة لذلك. وهكذا استمر الحال على ما هو عليه منذ نهاية عام 2006 وحتى نهاية عام 2012. وبعد أن تمت 6 سنوات وكما أراد الله سبحانه وتعالى،
فرج الله بفضله ومنه، ووفر لي بفضل بعض المؤمنين وجهودهم المبارك إمكانية الانتقال إلى مكان آمن نوعا ما. وهكذا بدأت مرحلة جديدة من الدعوة، وتمكنت من فتح صفحة التواصل الاجتماعي في موقع الفيسبوك لأستطيع من جديد أن أتواجد بينكم في هذا الديوان الاجتماعي، وأتحدث من خلال هذه الصفحة مع عامة المؤمنين والناس. وهكذا عدنا بينكم، نسمعكم ونقرأ ما تكتبون ونتكلم معكم ونحدثكم من خلال صفحة التواصل الاجتماعي المباركة، والحمد لله رب بنگر که عیسای زمان مولای ما فخر جهان روزی خروج می کند، او هست کنار مؤمنان. بنگر که احمد می رسد، یار محمد می رسد، مولای امانی را ببین کان یاور حق میرسد. با این قیام آخرین از نور رسول مبین، عالم شکوفه میزند از آب عدل و هم یقین. بانگ اذانی میرسد، امرش ظهور میکند، با احمدش انسان یار آسان عروج میکند، آسان عروج میکند. عالم کتابان میشود، احمد نمایان میشود، از عشقهای عرشیان خورشید گریان می شود، خورشید گریان می شود. شمشیرها در دست توست، پس موعد غربال ما را رها کن از عدم، هستی بده بر جان ما. آزاد کن روح مرا یا احمد الحسن مرا.